كان لرمسيس الأكبر فرعون مصر ابن يدعى ستنا، تعلم من جميع رموز الكتابات القديمة وذكرها جيدا، بينما كان الأمراء الآخرون يقضون أيامهم في الصيد أو في قيادة الجيوش. كان ستنا يستمتع بقضاء وقته كله في القراءة والدراسة. كان بإمكانه قراءة أقدم الكتابات الهيروغليفية على جدران المعابد، وكان يمكنه الكتابة بسرعة وسهولة. كان أيضا ساحر، لم يتمكن أحد من التفوق عليه في السحر، لأنه تعلم هذا الفن من أسرار الكتابات القديمة التي لم يتمكن ولا حتى كهنة أمين رع ومن بتاح وتوت من قراءتها. ذات يوم كان يتأمل في الكتابات القديمة المكتوبة على لفافات البرد الطويلة. قرأ قصة لابن فرعون آخر اسمه نفركبتح، كان يسبقه بمئات السنين. كان كاتبا عظيما وساحرا، كان أعظم وأكثر حكمة ممن حوله، لأنه قرأ كتاب تحوت الذي يمكن الإنسان أن يعرف لغة الطيور والوحوش. عندما قرأ ستنا أن كتاب تحوت قد دفن مع نفركبتح في قبره الملكي في ممفيس، لم يرضيه شيء حتى يجده ويتعلم كل حكمته، فطلب من شقيقه وقال له: ساعدني في العثور على كتاب تحوت، لأنه بدونه لم يعد للحياة معنى ولا طعم بالنسبة لي. أجاب شقيقه: سأذهب معك وأقف بجانبك في جميع الأخطار. وانطلق الأخوان إلى ممفيس. لم يكن من الصعب عليهما العثور على قبر نفركبتح ابن أمنحتب الفرعون العظيم الذي حكم مصر قبل زمنهم ب300 عام. عندما شق ستنا طريقه في القبر، وبالتحديد إلى الغرفة المركزية حيث دفن نفركبتح، وجد جثة الأمير ممددة ملفوفة في عصابات من الكتان، وبجانبه على التابوت الحجري جلس شبحان، لشابة جميلة وصبي صغير، وبينهما وضع كتاب تحوت على صدر مومياء نفركبتح. انحنى ستنا بوقار وقال: إنني ستنا كاهن بتاح ابن رمسيس أعظم فرعون على الإطلاق، وأنا هنا من أجل كتاب تحوت الذي كان لك في أيام وجودك على الأرض. أتوسل إليكم أن تسمحوا لي بأخذه في سلام، وإلا سأخذه بالقوة أو بالسحر. قالت المرأة له: لا تأخذ كتاب تحوت يا ستنا، يا ابن فرعون اليوم، سوف يجلب لك المتاعب، لأنه جلب المتاعب على نفركبتح أيضا الذي دفن هنا، وعلى أهورا زوجته التي يوجد جسدها في كابتس على حافة طيبة الشرقية مع جسد ميراب ابننا الذي ترى شبحه أمامك. كنا نعيش مع نفركبتح الزوج الأب الحنون الذي أحببناه كثيرا. استمع إلى حكايتي واحذر من نهايتي. كان نفركبتح وأنا أولاد الفرعون أمنحتب، وأصبحنا بحسب العادة زوجا وزوجة، وقد أنجبنا هذا الابن ميراب. اهتم نفركبتح فوق كل شيء بحكمة القدماء وبالسحر الذي يمكن تعلمه من كل ما نقش على جدران المعابد وفي مقابر وأهرامات الملوك والكهنة الميتين في سقارة. في أحد الأيام عندما كان نفركبتح يدرس ما هو محفور على الجدران في أحد أقدم الأضرحة الفرعونية، سمع كاهن يضحك ساخرا ويقول: كل ما تقرأه هناك لا قيمة له على الإطلاق. يمكنني أن أخبرك أين يكمن كتاب تحوت الذي كتبه إله الحكمة بيده، فعندما تقرأ صفحته الأولى ستكون قادرا على سحر السماء والأرض، الهاوية والجبال والبحر. سيمكنك أن تعرف ماذا يقول الطير والوحوش والزواحف، وعندما تقرأ الصفحة الثانية سترى عينيك كل أسرار الآلهة نفسها، وتقرأ كل ما هو مخفي من أسرار النجوم. قال نفركبتح للكاهن بحياة فرعون: أخبرني ماذا تريد مني أن أفعل لك وسأفعله، فقط أخبرني أين يكمن كتاب تحوت. فأجاب الكاهن: إذا أخبرتك فعليك أولا أن تعطيني 100 قطعة من الفضة لجنازتي، وأن تصدر أوامرك بأنني عندما أموت يدفن جسدي مثل أجساد الملوك العظماء. ففعل نفركبتح كل ما طلبه الكاهن، وعندما حصل على السبائك الفضية قال له: كتاب تحوت يقع في منتصف النيل في كابتس. هناك ستجد صندوق حديدي، في داخل الصندوق الحديدي صندوق من البرونز، وفي الصندوق البرونزي صندوق من خشب الجميز، وفي صندوق الجميز يوجد صندوق من العاج وخشب الأبانوس، وفي صندوق العاج والأبانوس صندوق فضي، وفي الصندوق الفضي صندوق ذهبي، وفيه يوجد كتاب تحوت تحميه العقارب ويحرسه ثعبان مخيف لا يمكن قتله. كان نفركبتح فرحان جدا، سارع إلى البيت وأخبرني بكل ما تعلمه، لكنني خشيت أن يصيبه أي شر،
وقلت له لا تذهب إلى كبطس لطلب هذا الكتاب، لأنني أعلم أنه سيجلب حزنا كبيرا لك ولمن تحب. حاولت دون جدوى أن أعيق نفركبتح، لكنه أبعدني وذهب إلى فرعون والدنا الملك وأخبره بما علمه من الكاهن. ثم قال فرعون: ما الذي تريده؟ أجاب نفركبتح: فليستعد عبيدك ليجهزوا القارب الملكي، لأنني سأبحر جنوبا إلى كبطس مع أهورا زوجتي وابننا ميراب لطلب هذا الكتاب دون تأخير. وتم كل شيء كما أراد، وأبحرنا في النيل حتى وصلنا إلى كبطس، وهناك جاء كهنة إيزيس للترحيب بنا وقادونا إلى معبد إيزيس وحورس. قدم نفركبتح تضحية كبيرة من الثيران وأوز وبعض النبيذ، وتناولنا الطعام مع الكهنة وزوجاتهم في منزل جميل يطل على النهر. ولكن في صباح اليوم الخامس تركوني أنا وميراب في المنزل، أما نفركبتح فقد نزل إلى النهر وعمل أشياء عجيبة وغريبة جدا. أولا عمل مقصورة سحرية مليئة بالرجال المسحورين، ألقى تعويذة فتحرك الرجال، ثم أغرق المقصورة السحرية في النهر، وملأ القارب الملكي بالرمل وأبحر به في منتصف النيل، وتوقف في المكان الذي تقع تحت المقصورة السحرية، وصرخ بصوت قوي: أيها العمال اعملوا لي حتى تجدوا كتاب تحوت. ولقد جاهدوا في العمل دون توقف ليلا ونهارا، وفي اليوم الثالث وصلوا إلى المكان الذي وضع فيه الكتاب. ثم طرح نفركبتح أكوام الرمال في الماء، فارتفع الصندوق واستقر فوق قومة الرمال في وسط النهر. وجد نفركبتح أمامه كل شيء: الصندوق الحديدي، وتحته وفوقه الثعابين والعقارب الملتوية، والثعبان الذي لا يمكن أن يموت ملتفا حول الصندوق. صرخ نفركبتح إلى الأفاعي والعقارب صرخة صاخبة مرعبة، وبكلماته السحرية أصبحت ساكنة هادئة لم تستطع أن تتحرك. ثم سارع نفركبتح وسطها دون أن يصاب بأي أذى، حتى وصل إلى الأفعى التي لا تموت الملتفة حول الصندوق الحديدي، واستعد للمعركة. فهذه الأفعى لا يمكن لسحر أن يؤثر فيها. وجه نفركبتح سيفه إليها واندفع نحوها وضرب رأسها ضربة واحدة، ولكن في الحال التأم الرأس والجسد معا، ورجعت الأفعى التي لا تموت واحدة واحدة مرة أخرى وجاهزة للقتال مرة أخرى. ضرب نفركبتح رأسها مرة ثانية، وهذه المرة ألقاها بعيدا في النهر، ولكن في الحال عاد الرأس إلى الجسد والتأما معا، ورجعت الأفعى التي لا يمكن أن تموت مستعدة لمعركتها القادمة. فهم نفركبتح أن الأفعى لا يمكن قتلها، وإنما يجب التغلب عليها بالمكر، لذا ضرب رأسها مرة ثالثة، ولكن قبل أن يتمكن الرأس والجسد من الالتئام معا ألقى الرمال على كل منهما، وعندما حاول الانضمام معا لم يتمكن من ذلك بسبب الرمال التي فصلت بينهما. وهكذا أصبحت الأفعى التي لا تموت قطعتين منفصلتين. ثم ذهب نفركبتح إلى موضع الصندوق الحديدي، راقبته الثعابين والعقارب، وكذلك أيضا رأس الحية التي لا تموت. فتح الصندوق الحديدي ووجد فيه صندوق برونزي، فتح الصندوق البرونزي ووجد فيه صندوق من خشب الجميز، فتحه ووجد صندوقا من العاج والأبانوس، وفيه صندوق من الفضة، وأخيرا صندوق من الذهب. وعندما فتح الصندوق الذهبي وجد فيه كتاب تحوت. فتح الكتاب وقرأ الصفحة الأولى فأصبح يعرف ما تقوله الطيور والوحوش والأسماك. قرأ الصفحة التالية ففهم كيف تشرق الشمس في السماء، وعرف أسرار القمر والنجوم، ورأى الأمور المخفية عن الأنظار البشرية. ابتهج كثيرا بأن ما قاله الكاهن له ثبت صحته، وأصبح كتاب تحوت له. وأمر الرجال المسحورين قائلا: أيها العمال اعملوا لي، أعيدوني إلى المكان الذي جئت منه. فأعادوه إلى كبطس حيث كنت جالسة في انتظاره، لم أتناول الطعام ولا الشراب من قلقي. عندما جاء نفركبتح أمسك كتاب تحوت ووضعه بين يدي. عندما قرأت الصفحة الأولى عرفت أيضا ما تقول الطيور والوحوش والأسماك، وعندما قرأت الصفحة الثانية رأيت الشمس والقمر والنجوم وعرفت أسرارهم أيضا. ثم أخذ نفركبتح ورقة برد نظيفة وكتب عليها كل التعويذات من كتاب تحوت، وأخذ كوبا من الجعة وغسل الكلمات فيه وشربها حتى دخلت معرفة التعويذ في كيانه. لكنني لا أستطيع الكتابة ولا أتذكر كل ما هو مكتوب في كتاب تحوت، لأن التعويذات التي قرأتها فيه كانت كثيرة وصعبة. بعد ذلك دخلنا القارب الملكي وأبحرنا إلى منفيس، ولكن بمجرد أن بدأنا نتحرك ظهرت قوة مفاجئة محاولة الاستيلاء على طفلنا الصغير ميراب، سحبته إلى قلب النهر وأغرقته هناك بعيدا عن الأنظار. استخدم نفركبتح كتاب تحوت وقرأ نفركبتح منه التعويذة اللازمة، وفي الحال طفى جسد ميراب إلى سطح النهر ورفعناها على متن السفينة. ولكن ولا كل السحر في الكتب ولا سحر أي ساحر في مصر يمكن أن يعيد ميراب إلى الحياة، ومع ذلك
استطاع نفركبتح أن يجعله يتحدث إلينا ويخبرنا عن سبب وفاته. قال ميراب: لقد وجد الإله العظيم أن كتابه قد أخذ، وسارع أمام أمين رع قائلا: نفركبتح ابن فرعون أمين حطب وجد صندوق السحر وقتل حراسه، وأخذ كتابي مع كل السحر الموجود فيه. فأجابه: تعاملوا مع نفركبتح وكل ما له كما يحلو لكم. وبهذه القوة من رع وبإرادة تحوت جروني إلى النهر وأغرقوني. ثم صرنا في رثاء عظيم لأن قلوبنا انكسرت عند موت ميراب، وعدنا إلى الشاطئ في قبطس حيث تم تحنيط جثته ووضعها في قبر كما يناسبه. عندما انتهت طقوس الدفن والندب على الموتى قال نفركبتح لي: دعونا نبحر الآن بكل سرعة إلى منفيس لنخبر والدنا الفرعون بما حدث، لأن حزنه سيكون ثقيلا لموت ابننا ميراب، ولكنه سيبتهج إن لدي كتاب تحوت. لذلك أبحرنا مرة أخرى في القارب الملكي، ولكن عندما وصلنا إلى المكان الذي سقط فيه ميراب في الماء جاءت قوة من الماء أيضا ورفعتني من المقصورة، سقطت في النهر وغرقت. عندما رفع نفركبتح الفنون السحرية جسدي من النهر وأخبرهم ميراب عني جميعا، عدنا إلى قبطس وجسدي محنطا ووضعوه في القبر بجوار ميراب. ثم تابع طريقه بالحزن المرير لمنفيس، ولكن عندما وصل إلى هناك وجاء الفرعون على متن القارب الملكي عثر على جثة نفركبتح ملقاه في المقصورة وكتاب تحوت على صدره.